السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا لاباس وبخير باحوال جيده. غبرت عليكم البنات من القناه، في القناة ديالي شحال ما بقيت صورت، واليوم قلت تفكرتكم، قلت نشارك معكم شي فيديو. مرة مرة نتفكركم، كل ما تفكرتكم صراحة كنبغي نتشجع نولي ندير فيديوهات، ولكن كنلقى المشاهدة قليله، كنعكز وكتجي شي ظروف كتخليني ما نبقاش نصور. اليوم شاركت معكم نهاري، وجدت فطور ديالي انا وبنياتي، فطرنا، وجدت غديوتي، خرجنا خريجة. خليكم البنات، نتمنى يعجبكم الفيديو، تخليو لي les likes ديالكم. كل ما البنات خليتوا لي les likes وعجبتكم الفيديوهات ديالي كتشجعوني، وكنشوف دوك les likes يخليوني نتشجع نصور فيديوهات اخرين، وان شاء الله كاين الجديد. نتمنى تشجعوني، عندي الجديد كثير وغيعجبكم وغتفرحوا ليا البنات. صافي من بعد ما فطرنا وجمعت الدويره، انا دابا كنبدا ندير مقتطفات قليله في الفيديوهات، كنقطعهم باش نزعم باش نولي نقاد التصوير، وان شاء الله نولي ندير معكم الروتينات. البنات هذه درت السباغيتي مع ال pâtes مع هذا la sauce، هذه كيقولوا لها arrabbiata، كتكون حارة la sauce ديال المطيشه، كتجي زوينة الصراحة. وهذه طريقه ديال الطاليان، يعني مطيشه كيديروا مطيشه وزيت العود والثومه صافي، يعني ما كيزيدوش معها العطريه. ما كتعجبش بناتي العطريه ديال المغرب في les pâtes، كنديرها لهم على شكل الطريقة الايطالية صافي. حطيتها لهم انا، واخا ما كان فيا اللي ياكل هذه ديال المطيشه، واللي درت انا ديال درتها بالفرماج والطون والربيع، الصراحة جات زوينة. هذه البنات خريجة كنت درتها في بريمارك واحد الايامات، يعني قبل درتها في داك في الاول ديال شهر 8، وصراحة كنشوف فيها حوايج زوينين ديال الصيف، وقلت انا خليتها كل نهار كنقول غنصور نمونطي الفيديو صافي. تكتب اليوم صورته لكم، وصراحة جابوا صنادل زوينين البنيتات حوايج. انا جيت نيشان جيت البنات الصراحة دونيه داكشي صيفي صراحة زوين، يعني اثمنه مناسبة. ومشيت من بعد. مشيت ضربت دويره الفوق، كاين DM. صافي بقيت ضربت فيه تا هو دويره. هانتوما البنات هاد الجيليات تا هما كانوا دايرين فيهم 7 اورو، ساعة وقيلا ما بقاوش. هادو هو انا كندوي لكم على DM في الاول ديال شهر 8، من يلاه بدا السكونطو ال solde. وفاش عجبني ولاو دايرين حتى واحد الجهة ديال الماعن، ما كانتش شحال هادي، ولاو حاطين حتى الماعن زوينين، يعني زوينين. هادو بحال دابا هادو ديال الصيف اللي كيعجبو بحال هاد الشيء اللي كيكونوا فيهم اللوان، كيكونوا زوينين في الصيف، بحال هاد الطبيصات زوينين. هادو الزيفات صغيورين دايرين ليهم 3 ب5 اورو. صافي بقيت ندور هنا هادشي ديال انا هذا شحال ديما مني يلاه تحل بريمارك ما كانش فيه هادشي، يلاه مؤخرا ولا فيه. هادو البراتشات قراعي ديال البلاستيك كيبغيو دابا الدراري المدرسة، ديكورات يعني باش كتقادي الدار، يعني شي حاجة زوينة. كاينه اثمنه مناسبة، كاين شي حدا ماشي شي حاجة واثمنه ديالها غالية، وكاين شي حاجة زوينة، يعني كتلقاي اثمنه ديالهم زوينة ومناسبة. صافي البنات من بعد ما ساليت من بريمارك طلعت الفوق، ضربنا فيه دويره حتى هو هي وتعشينا صافي ولعبوا البنات. صافي البنات نخليكم في هذا الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي وتشجعوني باش نكمل معكم الفيديوهات ديالي والروتينات. الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم البنات.